أهلا بيكم أعزائي. خلونا النهاردة نكمل مع بعض كلامنا في جرس إنذار جديد من ضمن الأجراس اللي دايما بتدينا ألارم كده، بتدينا إنذار عن إيه اللي في حياتنا ممكن يكون أفضل. الحقيقة النهاردة هنتكلم عن جرس مهم قوي وهو الوعي. يا ترى حضرتك واعي أنت موجود في أنهو زمن وأنهو وقت، ولا أنت عايش حياتك في الماضي، ولا عايش حياتك بتتطلع للمستقبل وبس ومش واعي النهاردة انت فين. الحقيقة كتير بقابلهم هو حياته كلها واقفة عند امبارح. بس بالمناسبة امبارح خلص خلاص، مهما عملت مش هتقدر ترجعه تاني. طيب في مجموعة تانية هو عايش في بكرة. بكرة جميل وحلو بس لسه ما جاش، مش موجود. انت لا تمتلك سوى الحاضر. يا ترى الحاضر ده عارف تعيشه ولا لا؟ طيب عشان نقدر نزود عندنا الوعي ونقدر نفعل عندنا قانون الوعي بشكل كويس، احنا هنمر مع بعض على 8 أسئلة مهمة قوي. السؤال الأول وهو ما أثمن ما تملكه؟ إيه أثمن حاجة من وجهة نظرك أنت بتملكها، أغلى حاجة عندك؟ الحقيقة جاوبوا براحتكم خالص، لكن لو كانت الإجابة حاجة غير نفسك، من فضلك راجع نفسك تاني. لأنه الطبيعي أنت أغلى حاجة، أنت نموذج فريد من نوعه، مفيش منك اتنين. فمهم قوي تستفيد من النموذج بتاعك ده. طيب ايه اكبر العوائق اللي ممكن تكون بتقابلك؟ ممكن العوائق دي تكون الناس، ممكن يكون نفسك، ممكن يكون مركز ضعف موجود عندك، ممكن تكون ذكرى قديمة او موقف او خبرة حصلت في الماضي. ايا كان، بس مهم قوي تبقى عارف ايه اللي بيعطلك، وتعالى نشوف نتعامل معاه ازاي، وده هيبقى له جرس انذار كامل لوحده. ازاي نتعامل مع الماضي بكل ما له من خبرات. طيب سؤال تالت، ما هي افضل عاداتك؟ ايه افضل عادات ممكن تساعدك ان انت تتعرف على نفسك افضل وان انت تكون ناجح بشكل افضل؟ طب يا ترى ايه هي اسوأ العادات اللي ممكن تكون بتعطلك او انت شايف انها بتسرق منك سعادتك؟ ممكن تبقى عادة زي التدخين مثلا، ممكن تبقى عادة زي ادمان حاجة معينة، وغيره وغيره وغيره. محتاجين نعرف هو ايه اسوأ حاجة، اسوأ قيد انا ممكن اكون بتربط بيه. رقم 5، ايه هي الافكار اللي بتجيلك دايما؟ يا ترى الافكار دي بتساعدك على النجاح ولا أفكار غير إيجابية؟ بتساعدك على الخوف، بتساعدك على الهروب، بتساعدك على الهروب من النجاح والفشل. محتاجين نراجع أفكارنا. لو الأفكار دي خاصة بالنجاح حلو قوي، يا ريت يلا نكتبها ونبتدي ننفذ. بتساعدك على الهروب من النجاح، تعال نراجعها كويس قوي ونشوف نقدر نتعامل معاها ازاي. وبرضو دي هنبقى نتكلم عنها في جرس انذار تاني. سؤال سادس وده مهم قوي قوي، هو ايه هي اكتر العواطف والمشاعر اللي انت بتهتم بيها؟ يا ترى مشاعر النجاح بالنسبة لك مهمة؟ يا ترى مشاعر الخوف بالنسبة لك مهمة؟ يا ترى مشاعر العطف والتعاطف مهمة؟ مهم قوي تتعرف على مشاعرك. مهم تتعرف ايه هي المشاعر اللي دايما آه، بتسيطر عليك، اللي دايما بتأثر فيك، اللي انت بتديها انتباهك. طيب رقم 7، ايه هي اقل مشاعر؟ ايه المشاعر اللي ما بتفرقش معاك؟ مش فارق لو حصلت، مش قضية، عادي يعني، شعور عدى وخلص والمسألة مش كبيرة بالنسبة لي. طيب السؤال الأخير بقى وده حاجة مهمة قوي، هو أنا النهاردة أبعد قد إيه عن حلمي أو عن هدفي؟ يا ترى أنا عارف بيني وبين الهدف بتاعي والحلم بتاعي وقت ومسافة قد إيه، ولا أنا ماشي وخلاص؟ أنا ماشي اللهوي، مش عارف أنا رايح فين وجاي منين. حقيقة من ضمن المشاكل اللي بتسبب لنا عدم سلام مع حياتنا ومع الآخرين هي عدم وعينا بذاتنا، عدم وعينا باللي حوالينا، عدم وعينا بالوضع الحالي اللي أنا فيه. عشان كده خلوني أختم بمقولة مهمة جدا تقول: في الوعي تجد مساحة السلام مع النفس ومع الآخرين، والتي ترى فيها الأشياء على حقيقتها. خلونا نزود وعينا بنفسنا، نزود وعينا بحياتنا، عشان نعرف نعيش في سلام حقيقي مع نفسنا ومع الآخرين، ونشوف كل حاجة حقيقتها بالحجم الطبيعي. وإلى اللقاء في جرس إنذار جديد.